فاخويا هاي الاعراب جاية على جاسم جمعه، وانت اليوم تمثله، والحمد لله رب العالمين. يا بنته كله. هستوها ناس قامت من مرحوم جاسم، جاسم تعرفونه كان بالمدينة الفريضة مال العرب كلها. الله يشهد جابت لنا الحجية حطتها بالباب الدله وشربنا من يمها قهوة. الحجية رحمه على الله. سأل الوياي على قضية للدير، قال له جون الدير حلت قضيتهم، قال له هاي ترى قضيتهم صار لها اكثر من سنة. بدا الله يرحمه مرحوم جاسم بن معاوية يسولف بالقضية، القضية اجوا اثنين دليم، واحد عنده لوري وواحد سايق. لا اللوري ولا السايق. اجوا يتفارضون عنده، قال له عم انا ابو اللوري. ابن اخذ اللوري وشرد بيها ولهذا يوم. مرحوم جاسم بن معاوية. هاي بعيني وباذني سمعته. الاخر سولف جاسم يسولف، يقول الاخر ايش قال؟ قال له يابا انا تاهم صاحب ابو اللوري هو اللي ماخذ ابني وكاتله. ايش قال لهم مرحوم جاسم؟ قال لهم سنة وتعالوا. كان مو عود اصبغ وشك وصير حداد، هسه انا وغيري، وصح انا فريضة وانا لا عمي. ناس اهلها مترسسه بيها. فراضه اذا ما عندها، فراضه عقل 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 بعيد. فراضه فلسفة، انا اللي فيها غاية الكلام ما مو اشمر هيك. ورا سنة اجوا حبوه هنا وحبوه هنا وحبوا ايده. قال لي عم انا لقينا اللوري بدياله وزلمتنا مقتول بيها والكتاله فلان وفلان من العشرة الفلانية وحولوا عند الطرفين. كان مو فراضتنا هسه مع احترامات، انا احكي بصورة عامة ما اخصص. هذا جاسم بن مهاب رحمه على الله. واليوم احنا وين جايين؟ جايين البيت جاسم بن مهاب والجبال كلها على راسه. صحيح. لا والله اسمع. ليش؟ ترى التاريخ يخلد الاشراف، التاريخ يخلد النبلاء، التاريخ يخلد المحترمين. باكر انا اموت وانت تموت ولا اذا اصير قيم بهاي القضية. ابو زين بزينته وابو شين بشين، واحنا اليوم جايين على بن جاسم. وجاسم بن مهاب ماكو واحد بدون مبالغه، ماكو واحد لا بالمدينة ولا ببغداد ولا بالحماره ولا بالبصرة ما يعرف جاسم بن مهاب. فاخويا هاي الاعراب جاية على جاسم بن مهاب وانت اليوم تمثله، والحمد لله رب العالمين.